يكتفي الشيعة بقولهم أن الله يزور الحسين عياذا بالله في قبره، وأن الأنبياء يستأذنون الله في زيارة قبر الحسين الآن، وأن الملائكة تنزل من السماء لزيارة قبر الحسين، وأن أهل النار يتمنون زيارة قبر الحسين. اليوم يزعمون كما سنرى الآن أنه الجن والشياطين يذهبون إلى زيارة قبر الحسين. شاهدوا وفد من الجن والشياطين أتوا إلى كربلاء لزيارة قبر الحسين. شعائر حسينية أم وساوس شيطانية؟